صباح الخير. ضغط الدم، ما هو ضغط الدم؟ وما هو الضغط اللي فوق والضغط اللي تحت؟ وايه اسباب ضغط الدم؟ وايه اعراضه؟ وايه خطورته؟ لو الموضوع ده يهمك، واعتقد انه مفيش حد فينا مش مهتم بيه، تعالوا كده نشوف مع بعض. ورجعنا لكم تاني، معاكم دكتور مجدي المنقبالي، قناه طب وتنميه بشريه، اخوكم بكالوريوس طب عين شمس سنه 91، ماجستير من المانيا سنه 99. لو حضراتكم بتشرفوني لاول مره، ما تنسوش الاشتراك في القناه لتوصلكم معلومات طبيه. ادخل في الموضوع على طول. يا ترى ايه هو الضغط العالي؟ الحقيقه هنتكلم في اكتر من حلقه عن الضغط العالي، لانه موضوع كبير وموضوع مهم جدا جدا في الطب. في ناس منكم بعتوا لي سؤال، قالوا لي يا دكتور هو ايه الضغط العالي؟ الضغط العالي ببساطة إن القلب لما ينقبض، وظيفة القلب ده مضخة بامب، القلب لما ينقبض زي ما انتم شايفين في الصورة يضخ الدم في الأنابيب دي اللي اسمها الشرايين. لما القلب يضخ جامد يدينا الضغط الانقباضي، أو اللي فوق اللي هو السيستوليك، يضغط على جدار الانابيب او الخراطيم اللي طالعه من القلب دي. لما القلب يرتاح وريلاكس يدينا القرايه اللي تحت اللي هي الدايستوليك، يعني لما بيضغط كده يدينا الطبيعي اللي انتوا عارفين انه 120، ولما ينبسط يدينا القرايه اللي هي 80 في الطبيعي. طب ايه بقى قصه الضغط العالي وايه فكرته؟ الحقيقه ان مرض الضغط العالي من الامراض اللي حيرت العلماء من زمان، ولازم تعرفوا ان حوالي خمس سكان العالم عندهم ارتفاع او مشاكل في ضغط الدم. احنا بنعتبر ان ارتفاع ضغط الدم ده عرض لحاجات في الجسم، مش مرض اساسي. ولكن ارتفاع ضغط الدم مدة طويلة ده مرض طبعا، ومرض بيسبب مضاعفات كتيرة جدا في الجسم، ممكن لا قدر الله تصل للسكتة القلبية الى اخره. طب احنا عايزين نفهم علشان لا قدر الله لو في اي احتياطات ممكن نعملها. الحقيقه ان الضغط العالي نوعين، في نوع برايمري او ابتدائي، وده في كل كتب الطب بيتقال ان سببه مش معروف، ولكن من اغلب الاسباب انه في تاريخ عائلي، يعني بابا ماما تيتا جدتي لا قدر الله كان عندها الضغط، فانا ممكن يكون عندي الضغط، يبقى انا لازم اتابع. النوع الثاني اللي هو الضغط الثانوي. يعني ايه الثانوي؟ يعني اللي هو سكندري، يعني في سبب تاني هو اللي سبب ارتفاع الضغط. يا ترى ايه العوامل اللي بتخلي الضغط يبقى عالي؟ المشكله في العوامل دي ان السيطره عليها صعب. يعني مثلا السن المتقدم، خطر الاصابه بارتفاع ضغط الدم من اهم اسبابه ان السن بيبقى كبر شويه الانسان. طب ليه السن يا دكتور؟ اصل الاوعيه الدمويه ادمت شويه، حصل لها التهابات كتير، اتجرحت كتير، عانت كتير، فبيحصل انها مش مستحمله الضغط، فالدم بيضغط اكتر. نمره 2 تاريخ العيله، ولسه قايلينها الناحيه الوراثيه، حد في العيله عنده ارتفاع في الضغط. كمان السمنه او زياده الوزن. الحقيقه يا جماعه احنا لازم نفهم ان القلب والاوعيه الدمويه دول لهم وظيفتهم ان يوصلوا للجسم الغذاء والاكسجين. طيب النهارده بقى لما يحصل فيه سمنه، بدل بيوصل الاكسجين والتغذيه ل 100 كيلو جرام، لا هيوصل ل 130 كيلو جرام. بدل بيوصل ل 80 كيلو جرام هيوصل ل 100. اذا محتاج دم اكتر، فبيضغط القلب بسرعه اكتر وبيضغط جامد اكتر، فيضغط الدم على الاوعيه الدمويه وجدار الشرايين اكتر. نمره 4 انعدام السبورت او النشاط البدني. وتيره عمل القلب للاشخاص اللي القلب بتاعهم والجسم بتاعهم ترعى راكده كده ما فيهاش حركه، دي بتخلي سرعه عمل القلب بطيئه. ده بيخلي القلب بحاجه الى بذل مجهود اكبر عند كل انقباض، مما يزيد الضغط على الشرايين. كمان انعدام النشاط البدني هيجرنا لنمره 3 اللي لسه قايلينها اللي هي السمنه. نمره 5 سموكينج بيعلي الضغط. ليه؟ لان كميه التبغ والنيكوتين هتضر وتعمل مشاكل في جدار الشرايين وهتضيق الشرايين.
خلي بالكم، كل ما الانبوبه، جرب كده تجربه في البيت، هات خرطوم ميه رفيع وهات خرطوم ميه تخين وحط الميه، هتلاقي ان الضغط في الخرطوم الرفيع اكتر بكتير. فكل ما يحصل انقباض في الشرايين كل ما الضغط يزيد. نمرة 6، زيادة أكل السكريات. هتقول لي السكريات، مال السكريات والموضوع؟ لا، أصل في حاجة اسمها متلازمة الأيض أو الميتابوليك سايكل. إيه الميتابوليك سايكل دي؟ هي عبارة عن إنك أنت حضرتك بتاكل سكريات، لما بتاكل سكريات كتير بيزيد السكر، فبيحصل إفراز للأنسولين كتير لغاية ما الجسم يعمل مقاومة أنسولين. وعشان كده في ارتباط كبير بين مرض الضغط ومرض السكر. لما بيحصل مقاومة للأنسولين يا جماعة بيحصل تتجرح الأوعية الدموية، تتشرخ، تحصل فيها التهابات، لأن السكر بيزود الالتهابات زي ما بيعمل في الجلد بيعمل كمان في جدار الشرايين. لما بتزيد الالتهابات بيحصل إيه؟ إيه اللي بيخلي الأوعية الدموية دي تنضف من الالتهابات أو تتصنفر من الالتهابات؟ شوية كوليسترول بيفرزهم الجسم، فلازم الجسم يروح فارس كوليسترول زيادة. لما بيزود الكوليسترول جوه جدار الأوعية الدموية، زي ما عملنا الحلقة بتاعت خطورة تصلب الشرايين، بتنشف الشرايين، بتتصلب الشرايين، كل ما تتصلب كل ما الضغط يزيد. إذن أكل السكريات من أكتر الأسباب في زيادة ضغط الدم. نمرة 7، تغذية كثيرة الملح. وهنا لازم نفهم ان الملح مهم للجسم، ولكن اللي بيحصل ان احنا بناخد صوديوم كتير قوي وبوتاسيوم قليل، بالذات في ملح الطعام، ودي مشكلة كبيرة. هنيجي للبوتاسيوم في نمرة 8، لكن نمرة 7 الصوديوم الكتير. لذلك يفضل ان احنا نقلل ملح الطعام تماما، لان ده سم قاتل. وطبعا ممكن جدا ان احنا نستخدم انواع تانية من الملح زي ملح الهيمالايا وغيره وغيره. ليه بقى الملح خطورة فيه؟ لأنه بيؤدي إلى احتباس السوائل، ده بيعلي الضغط على طول، لأنه حبس المية، كتر المية جوه الخرطوم، والجسم لا الكلى بتخرج مية كتير ولا العرق بيخرج مية كتير، فده بيضغط أكتر على جدار الشرايين. نمرة 8 البوتاسيوم، لسه قايلينها، احنا عايزين نخلي الصوديوم يقل شوية والبوتاسيوم يعلى. ما تخليش الصوديوم يعمل دومينيشن في جسمك، يسود على جسمك، لان ده هيزود لنا مشاكل الضغط العالي. البوتاسيوم عملنا حلقات عنه قبل كده، بفكركم ان كل الفواكه والخضروات والخس وبتاع محتاجين ان احنا ناكلها، الحاجات الخضراء بالذات. النقطة اللي بعدها الكحول. الكحول بيسبب افراز هرمونات تؤدي لارتفاع الضغط وزيادة سرعة القلب. نمرة 10 مهمة جدا، التوتر العصبي. كل ما النرفزة تزيد كل ما الضغط في الشرايين يزيد. ليه؟ لأنه بيفرز الجهاز السمبثاوي اللي اتكلمنا عليه قبل كده، بيفرز أدرينالين. الجسم يا جماعة بيبقى في حالة حرب ضد أي شيء. واحد رايح امتحان مثلا مشدود خالص، فبالتالي كل الخلايا بتفرز هرمون الأدرينالين. هرمون الأدرينالين بيعمل انقباض في الأوعية الدموية، فبيزود معانا الضغط. طب افرض واحد بقى عايش طول عمره في توتر وضغط عصبي، هتلاقي ان عنده الضغط دايما، وتحول الضغط لمرض مزمن. نمرة 11 مهمة جدا جدا جدا، ارتباط الضغط بأمراض الكلى وأمراض السكر. الكلى دي المصفى بتاعت الجسم، هي اللي بتصفي لنا الكوليسترول، هي اللي بتصفي لنا المعادن. الكلى هي اللي بتصفي لنا المية. افرض الكلى دي مش شغالة كويس لأي سبب، يرتفع الضغط. ولذلك لازم نقف هنا. في الحلقة بتاعت العلاج هنتكلم ان العلاج اللي ليك لمرضى الضغط مش لمراتك، مش لابنك، مش لجدتك. ليه؟ لان الاسباب مختلفة، يتعرف السبب وبناء عليه العلاج. وممكن العلاج يبقى غذائي بس على فكرة لو اتبعنا النصايح اللي قلناها. دي كانت فكرة عن الاسباب. طب ايه اعراض ضغط الدم؟ وازاي اعرف ان عندي ضغط دم؟ وازاي اقيس ضغط الدم؟ ده اللي هنعرفه من الحلقة الجاية. مستني اسئلتكم ولايكاتكم. كان معكم ماجد المنقبادي، طب وتنمية بشرية.